علي. ليش عم تعيط علي؟ بابا. ليه عم تعيط؟ بابا. تعال لعندي لهون وقول لي ليش عم تعيط علي؟ بابا. انت ليه عم تعيط؟ بابا. لا تعيط علي ولا. بابا. لك ليه عم تعيط؟ بابا. بابا. ليش شو بدك؟ بابا. هلا كل هذا لاني ما شغلت لك بيبي؟ بابا. بابا. عم بتفرج على فيلمي؟ بابا. لك لينا، تعال خدي هال 70 سنتي. ها ليه عم تعيط؟ بابا. بلا هلا كل هالعياط لاني ما شغلت لك بيبي؟ لا لا يابا. بلا تريك الشباك. بس لا تأذيه. بابا. انت ليش عم تعيط؟ شو بدك انت بالجهاز؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ليش العياط هلا؟ ليش العياط؟ مردية، تعي خديها قبل ما ينفلق.